صباح النور ومساء النور على خواتاتي وخالاتي، كي راكم دايرين غاية؟ ان شاء الله يا ربي قاعد تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله يا ربي راح ندير معكم شربات بوفاريك على اصولها وكما تنباع في المحلات. على كل شربات بوفاريك الان هي متوفرة في كل الولايات اللهم بارك، وراهي تنباع partout وبنينه وكاع شكاين. المهم جبتها لكم اليوم بطريقة صنايعي، جربوها وادعوا لي، ناجحة 1,000,000% ولا 2,000,000,000% وكيما تاع برا sur mesure. وبالك تاع برا كاين اللي يغشوا فيها في السكر وفي les arômes وكاع. اليوم جبتها لكم زعما الطريقة اللي كي تجربوها غادي تعتمدوها وبسيطة جدا، تما ما درت لكم فيها لا تعقيدات لا والو، بنينه. سمحوا لي زعما كي تشربوها مع الفطور روعه روعه روعه. بصح شي نوصيكم ما تشربوهاش على الخوا حتى تاكلوا شوية باش تشربوها. نبداو بسم الله في المكونات. هنا عندنا l'acide citrique ولا حمض الليمون، وما تضحكوش على البلاره. هذا المكون الاساسي هو حمض الليمون ولا l'acide citrique، ينباع بالميزان 10000 5000 كما تبغوا. ومن بعد السكر عندنا 750 غرام، ها هي معبوره في هذا ال sachet فيهم العبر، sinon ديروا بالميزان ولا ربع كيسان سكر. دوك نعبر معاكم ربع كيسان سكر ولا 750 غرام. عندنا la vanille en poudre هذه تاني ضرورية، وعندنا هنا ال Sofarôme تاع الليم ضروري ودوك نشرح لكم عليه. وعندنا هنا la pâte arôme تاع الليم الصفراء ماشي البيضاء، وعندنا la pâte arôme تاع البنان. هذا مكان نحتاجو مغرف صغيرة ومغرف كبيرة. وتجيبي الماء تاعك من الاحسن يكون ماء معدني، تشري directement هذا البيدو تاع 6 لتر تاع 6 يوترو ماشي تاع 5 البنات، 6 لتر باش تجيكم فيها حساب. المهم راني قلعت منه، راكم تشوفوا راني قالعه منه لتر غير ربع، لتر غير ربع، على خاطر كي نزيدو له السكر وصوالح غادي يتعمر يجينا سوا سوا باش نطيحو فيها. نقلعو منه لتر غير ربع، نوخروها à côté نشربوها ولا. ومنا تما كي قلعنا لتر غير ربع هذاك اللي بقى في القرعة ولا في البيدو نقلعو منه شوية في الباسينه، خلاص نقلعو من هذاك اللي بقى ماشي لتر غير ربع، من هذاك اللي بقى نقلعو منه شوية في الباسينه باغي نزيدو فيه هاد المكونات. المهم نديرو ربع كيسان تاع السكر معمرين مليح ولا 750 غرام. راكم تشوفوا بالكاس تاع هذا تاع ام وليد اللي كاع عندكم كاين 700، كاين ربعه تاع الكيسان عفوا، هذه ربع كيسان سوا سوا يكونوا مملوئين. خلاص هنا برك راني ننفض في ال sachet هذا ما كان. ومن بعد كش نزيدو نجيب المغرف الصغيرة، قلت لكم نحتاجو المغرف الصغيرة والكبيرة. المغرف الصغيرة ندير بها la vanille en poudre مغرف معمره فوق السكر. ومن بعد شنو نجي ندير، عندي هنا l'arôme تاع الموز نحتاجو مغرف صغيرة، ياك مغرف صغيرة l'arôme تاع الموز. انا هنا كانت شغل كامل ماشي كاملة فيها بصح شوالا كان كاع من تحت ما صبرتش ما قرعتلاش تيهود، alors شدت زدت له شوية من هذاك الماء وفرغته مباشرة. المهم العبر تاعه مغرف صغيرة، هذا l'arôme تاع البنان ولا الموز خلاص. ومن بعد عندنا l'arôme تاع الليم الاصفر ماشي الابيض، نديرو مغرف كبيرة l'arôme تاع الليم كيف كيف toujours شل القرعة. المهم ما ديروش عليا نتوما، ديروا نيشان العبر. انا هنا كانوا كاملين شي قدني نقارع لها تهبطوا. كيف تقولوا لي كيفاش عبرتيها بلي كانت مغرف؟ كانت مغرف يعني راني موالفه نديرو، déjà درتو le premier jour تاع رمضان. المهم هنايا عندنا ال Sofarôme تاع الليم تاني مغرف كبيرة، غير تاع البنان اللي مغرف صغيرة. Sofarôme تاع الليم كاين فيه الاخضر والاصفر، ما تجيبوش الاخضر تجيبوا الاصفر Sofarôme. هنا عندنا l'acide citrique مغرف وربع، هنايا درت مغرف وزدت ربع مغرف بالمغرف الكبيرة ماشي الصغيرة، d'accord. مغرف وربع l'acide citrique. وهذاك l'acide citrique دسيه وين يدس الذيب ولاده، surtout لا عندك وليدات صغار يخربوه كاع، راه خطير جدا. وهنا عندنا عصير تاع زوج حبات ليمون، عصير مصفي لازم يكون مصفي، وهذه اختياري، c'est-à-dire صحاب الحوانيت ما يديروهاش، يديروا غير l'acide citrique يعطيهم الحموضيه. بصح الليم انتي الا بغيتي ديري في الدار عصري حبه ليم ولا زوج وصفيها وديريها. ومن بعد كنجي هنايا بال mixeur، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام، بال mixeur وتضربي مليح مليح باش كلشي ينطحن لك، ما تضليش تمخضي في القرعة ولا تخلطي. المهم حتى ترفدي ال mixeur تاعك ولا le bras ترفديه ما فيهش السكر ولا l'acide. شوفوا السكر يذوب tout de suite، بصح l'acide citrique يطول باش يذوب، لازم له يتخبط bien. لو كان تشوفوا في الحوانيت تصيبوهم دايرينه في هذيك الآلة وخلينه يدور، يعني يبرد ويدور في نفس الوقت باش يتخلط bien. هو كي يتخلط مليح تما العفسة تاعه وين يتقال. ومن بعد نجي نرده في داك الماء تاع البيدو هذاك اللي كنت نخلط فيه، نرده في البيدو ونخلط. au lieu باش نخلط كاع في البيدو، نخلط غير في ديك شوية ومن بعد نعاود نرجعه مع بعض. نستعملوا اللمبوط ولا القمع ولا كاش حاجة وتعاودوا ترجعوه. هذا ما كان. دروك نحركه شوية باش يتخلط لي مع بعضه، هذاك الماء يتخلط لي مع الاخر اللي خلطت فيه باش يندمجوا لي غاية، ماشي بزاف، واحد دقيقة ولا زوج حتى 3 دقائق باش تضمنوا باللي تخلط bien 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 comme il faut. المهم كما راكم تشوفوا هنا راني قدمته، شوفوا البنه تاعها بنين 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 بزاف بزاف بزاف. شاو قلت لكم ما تشربوش على الخوا كي تكونوا صايمين، تبغوش تحلوا به ولا راه فيه l'acide citrique، لازم تكونوا كاليين مليح باش تشربوه ويكون بارد. روعه الروعات. تقدروا تزيدوا له شوية تاع النعناع وريقه نعناع وبصحتكم. بالنسبة للسكر اللي يبغوا الحلاوة الزايدة يزيدوا، mais هو العبر تاعه 750 غرام، يعني محسوبة بالتمام والكامل. كاش ما نسيت كاش حاجة ولا سقسوني عليها. المهم نوصيكم غير على الصوفاغوم، ما تجيبوش من الاخضر، جيبوا من الاصفر اللي فيه ريحه الشربات. ولا pâte arôme تاني راني شرحت لكم باينة، ما تجيبوش البيضة، جيبوا الصفراء تاع الليم وتاع الموز، راهي كاينه غير نوعية وحده. هذا ما كان. المهم اي سؤال ولا اي حاجة خلوا لي في التعليقات، ولا بغيتوا الشرح بزاف راني دايرة فيديو من قبل على الشربات فيه شرح كل التفاصيل. المهم انا هاد الخطرة سهلتها لكم باش قاعد تجربوها ان شاء الله، وما تنساوش تجمجموا لي ديك الجمجمة الشابة الحلوة كخواتاتي. وفي الاخير تفطروا بالصحة ومع السلامة وتهلوا في رواحكم.